ثم جات أزمة كورونا، وطبعا أحط 20 خط على أزمة كورونا. ثم توقف العالم كله أيام كورونا، ومن أهم الأشياء اللي توقفت اللي هي قصة المدارس. كانوا المدارس أكثر الأماكن اللي قد تزيد انتشار العدوى، فمن أوائل القطاعات اللي تأثرت المدارس، أقفلت بشكل كامل على أغلب دول العالم. طبعا حصلت قصص طريفة خلف الكواليس. أتذكر في أيام كورونا الأولى كان فريق المبيعات جاني فرحان ويقول يا باشمهندس أبشر، التارجت أو يسمون المستهدف السنوي يعني حق المبيعات أضربه في 3، ولا تشيل هم، بس أرفعنا الأسعار، إحنا بس نبغى اعتماد إنك ترفع السعر مو تنقص، وسيب الباقي علينا ما عليك. إنه شايفين الديماند أو الطلب الهائل. كلاسيرا كانت في ذاك الوقت أوريدي أكبر شركة تقنيات تعليم في المنطقة العربية، وأكثر شركة عندها تجارب وثقة من المستخدمين بحكم القطاع الخاص وعدة تجارب وزارات التعليم، فكانت الثقة موجودة. فقالوا لي ما تحتاج أن تبني ثقة، خلاص يلا هذا وقت أنك أنت تقطف الثمرة. قلت لهم لا لسه مش الآن، إيش تبي تسوي؟ فجاءتهم بقرار عجيب، قلت لهم شوفوا إحنا حنروح وحندي السيستم مجانا كمبادرة لكل قطاع التعليم، طبعا في كل الدول، السعودية، أي دولة العربية، كل الدول. فتحنا مبادرة عالمية اسمها تعليم ويتوقف Learning Never Stop. طبعا الكل كان يعارضني يقول انت هذه فكرة مجنونة، انت الان وقت انك تستغل، انت ما تعرف كورونا كم حتقعد، شهر، اسبوعين، احنا ايش درانا ايش حتقعد، خلينا نخلص. قلت لهم 6 أشهر مجانا مبادرة. ويعني افتكر بعض الناس حتى داخل الإدارة ويقولوا طيب حل وسط يا أبو يسر، إيش رأيك تخليها 50% خصم، اسمنا سوينا مبادرة واسمها طلعنا مبالغ الناس الآن مستعدة تدفع. قلت لهم لا، خلينا نظرتنا أبعد. وفعلا فتحنا القطاع، وكانت فعلا مبادرة واستفادوا منها ملايين الطلاب حول العالم، عدة وزارات حول العالم، وطبعا آلاف المنشآت التعليمية حول العالم، طبعا في السعودية، في العالم العربي، في أفريقيا، في آسيا. كانت مبادرة عالمية ودعمتها جهات عالمية يعني زي مايكروسوفت واتش بي وانتل وغيرها من الجهات، بل حتى جهات إقليمية زي جامعة الدول العربية متمثلة في إليكسو اللي هي منظمة الثقافة، المنظمة العربية للثقافة والعلوم، دعمت المبادرة، بل عدة وزارات تعليم دعمتها كمبادرة مجتمعية. كل هذا أدى انتشار كبير، وكنا نشتغل ليل ونهار. تعرف كنا محبوسين في البيوت، مفيد ديك الأيام، وكنا يعني أنا والفريق أتذكر نشتغل 15 ساعة في اليوم، 16 ساعة في اليوم. إنه أنت كيف قاعد يعني تخدم كل هذا القطاع وبدون أي مورد مالي إضافي. إحنا كانت مخاطرة منا، وكنا نبغى نوصل إنه نخدم القطاع ونكبر، لكن كانت يعني مبادرة في محلها. من ناحية طبعا خدمنا المجتمع، هي فكرة، ومن ناحية تجارية طبعا أكيد استفدنا، لأنه بعد 6 شهور خلاص استقرت الأمور والكل عارف إن كورونا كملت، قلنا خلاص المبادرة انتهت الآن كفزعة في بداية الموضوع. الآن وقت الجانب التجاري في الموضوع، وهذا الله ما تسددوا. فحسب الاتفاق إنه فعلا الكل يكمل بطريقة مدفوعة، والحمد لله أكثر من 95% من هذه الجهات أكمل بطريقة مدفوعة. وكان جزء وزي ما يقولوا أحد القصص اللي خلت كلاسيرا تتوسع عدة أضعاف يعني بعد كورونا. في شركات أخرى كانت موجودة معنا أيام كورونا ما أخذت نفس السياسة، بالعكس أخذت السياسة التقليدية، أرفع السعر، أستغل الموقف الآن كذا. لكن اللي فعلا يعني كلاسيرا كبرت وصارت على نطاق عالمي كبير، كان هذا أحد الأسباب اللي فعلا خلتها تنمو بقفزات نوعية.